السلام البنات، بغيت نخدم معكم واحد الكوزه، يعني بالنسبة للبنات المبتدئات، كوزة محلولة، يعني كوزة عادية وكوزه مشبكه، يعني غتشوفوا الشكل ديالها النهائي في الاخر، يعني غتعجبكم على بركة الله. يعني غنبداو السلسلة. جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة ديال السلسلات. يعني درت ستة ديال السلسلات وغنرجع لنفس البلاصة منين بديت وغادي نجمعهم. ندير واحد، جوج، ثلاثة ديال السلسلات وغندور الخيط وغندير بريد كامل في هاد المربعة اللي جمعتها. واحد، جوج، ثلاثة، يعني في نفس البلاصة في ديك السلسلة اللي جمعت. خمسة ديال بريد كامل، غندير واحد، جوج، ثلاثة ديال السلسلة وغنقلب الخدمة في نفس البلاصة. غنخدم واحد، جوج، جوج ديال السلسلة، جوج ديال بريد كامل، وهاد السلسلة اللي درت في الجنب هي ثلاثة، يعني ثلاثة ديال les brides. غندير واحد السلسلة ونقز واحد، جوج، يعني نخدم واحد، جوج، ثلاثة ديال ال brides. درت ثلاثة ديال ال brides، ثلاثة هنا، ثلاثة هنا، وبديت الزواقة الوسط، يعني بديتها من الأول من السطر الثاني. غندير واحد، جوج، ثلاثة ديال السلسلات ونقلب الخدمة كالعادة، يعني في نفس البلاصة عاوتاني غندير جوج ديال les brides على ديك السلسلة هي ثلاثة، يعني كنطلعو هاد الجناب ثلاثة ثلاثة. ندير واحد السلسلة ونمشي لهاد الخويه اللي خليت قبيلة غنعمرها بجوج كما قلت لكم. يعني بالنسبة للبنات المبتدئات هي ساهله وبزاف. انا متيقنه ما غتلقاو فيها حتى شي صعوبة في هاد الخدمة. كما قلت ديما ثلاثة ديال السلسلات في الجنب، وكنزيد يعني كنطلع بثلاثة ديال البريد. هنا هاد الوسط هذا اللي باش ما يتلف لكمش الحساب كيكونوا جوج جوج جوج، ما يمكنش تلقاي الفرد. يعني كما هنايا عمرنا بجوج على هاد جوج اللي الوسط، على هاد جوج الجنب. يعني في الاول كنعمرو بجوج، 6 10 وهكاك غدا. بلا ما نكثر عليكم الهضرة، يعني هادو كيكونوا كنقزو جوج ديما، حنا غاديين كنعمرو بثلاثة هنا وكنقز جوج هكا غاديين حتى نكمل العدد اللي بغيت في هاد الكوزه. يعني كما كتشوفوا غنمشي على هذا الشكل هذا، 1 2 3 4. انا غنكمل 7 في هاد الكوزه ونعاود نجمعها، نكمل 7 ونعاود نجمعها باش نوريكم كيفاش تبداو الاخرى اللي فوقها، بلا ما نطول عليكم بزاف الفيديو. كما كتشوفوا يعني من بعد ما ساليت الكوزه درت 7 حد هنايا، وفي الوسط درت هاد التقيبه هادي، نقصت جوج وخليتها لحقاش فاش نسالي غادي نعمر نزوق عليها، غادي نزوق على هاد الكوزه بالكروشي. يعني التقيبه هادي كتوريني الوسط فين كاين، فين غادي نشد الخيط فاش نكون كنزوقها. وهنا الجناب طلعت بجوج من بعد ما وقفت على الحساب في النص، طلعت بجوج. يعني كما قلت لكم هاد الشبيكه اللي غتكون فوق هاد الكوزه غنوريكم هي الطريقة ديالها. يعني هانتوما كما كتشوفوا غادي ندير 1 2 ديال السنسلات، غادي نقز 1 2 وغادي نعمر 1 2 وغادي ندير 1 2 وغندير 1 2 3 غنعمر. يعني نفس الطريقة اللي غندير هنا اللي غندير هنا. وهنا غادي نعمر كل بريد غنديرو فوق خوه، يعني غنعمر هنا عادي، هاد الجنب كيتعمروا عاديين. يعني كل بريد عمرته فوق خوه. راس الجناب كما كتعرفوا تنطلعوا بثلاثة السنسلات ونقلبوا الخدمة. غنعاود نعمر هنايا كل بريد فوق خوه. يعني من بعد ما عمرت كل جوج 4، يعني هنا كما قلت نقصت واحد العين، يعني بانت ليا يعني اي عين زكلتيها كتبان بلاصتها. كما كتشوفوا من بعد ما عمرت كل بريد فوقو غادي نحسب عاوتاني هنا 1 2، غندير 1 2 ديال السنسلات وغنعمر 2 هنايا هاد الخويه، غنعمر 1 2، غندير 1 2 ديال السنسلات وغنقز هاد 2 وغنعمر هنا غندير 1 2، نقز 1 2، وفي الثالثة غادي نعمر. هنايا كالعادة كل بريد غنعمرو فوق خوه، يعني ما غنقزش، ولا مشيت تنقزت بالخطا كيبان ليا، كتبان لي عين ما عمراش. ثلاثة، يعني هانتوما ديما فين ما بقى تيبقاو ليا جوج هنا كنقزهم في الجنب باش كنزيد نكبر هاد الزواقه. كندير واحد جوج ديال السنسلات وكنعمر في الخويه بجوج، واحد جوج، جوج، يعني هاد الخويات كلهم كندير الزقزاق، يعني ما كتكونش كوزه بحال الاولى مسدودة. هادو كنخدموهم هكا بهاد الطريقة، نزقزاقيهم حتى نكمل العدد. واحد جوج، نقز واحد جوج، يعني كما كتشوفوا هكا غتمشي هاد الزواقه، يعني كتكون هنايا كوزة عادية كما قلت لكم. من بعد غنخدم بالكروشي زويقات وغادي نجمعهم هنايا باش يبان لي الوسط. وهنايا كنكون غادا بهاد الزقزاق هكا، غادي نكون غادا 1 2 3 4 تنكمل 7 بحال هادي نيت، ونعاود نجمعها ونعاود نبدا فوقها هادي. يعني غنمشي بهكا تنكمل العدد اللي بغيت. هاد الشبيكه خلاص كنعمرها غير بالعقيق، يعني كتجي زويونه تعمري هاد التقيبات هادو بالعقيق. هنايا كتخدمي بالكروشي زواقه. كنتمنى البنات المبتدئات تعجبهم هاد الزويقه هادي.